السلام عليكم، معكم محمد إبراهيم. في هذا الفيديو كما وعدتكم انني غادي نسجل اون فيديو على لي سي في ديال لي ديفلوبور. درت معكم ان لايف مي بروبابلومون كان ان بروبليم ديال لا كونيكسيون بحال ديما، سيرتو السبت والحد راكم عارفين بان لا كونيكسيون تتكون ناقصه بزاف. حاولت انني ندير لكم ان ستريمين بالاو بي اس باش نقدر نبارطاجي ليكرون ديالي معكم وندير لا رياكسيون على لي سي في ديالكم ونعطيكم لي ريكومونداسيون لي كونساي. بيان سور نتوما صيفطوا لي سي في ديالكم باش نعطيكم الراي ديالي فيهم. الوغ حاجه وحده اخرى اللي بغيت نقول لكم هو انه ما تقلقوش الا عطيتكم شي كونساي اولا قلت شي حاجه نيجاتيف على ماشي تنقول شي حاجه نيجاتيف مي غادي نقول الراي ديالي بصراحه في لي سي في. دونك علاش؟ لانه باش تاخذوا كونسيديراسيون هاد لي كونساي لو ريكومونداسيون اللي يبقاو بيان سور لي ريكومونداسيون دي كونساي ديالي اللي عند دوطر بيرسون غادي يكونوا ماشي لا ميم شوز. دونك كيما طلبتوا مني الراي ديالي غنعطيكم الراي ديالي بيان سور في لي سي في ديالكم اللي غادي لي صيفطوا ليا. دونك نبداو باول سي في. نشوفوا اخر سي في كان وصلني اللي هو من عند محمد الاروي. غادي نكليك على لو سيف ديالو. دونك هو هذا لو سي في ديالو تيبان سامبل مزيان، دونك نقدو نقراو فاسيلمون، ولكن لاحظوا معايا بان لا فوتو بعدا ماشي بروفيسيونيل. لا فوتو ملي تنقول بروفيسيونيل شنو بروفيسيونيل؟ هو ان وجهك يكون باين مزيان، هنا راك قريب من الكاميرا بزاف وبالتالي وجهك ما تيبانش مزيان، موراك كاين داكشي بيض بزاف دونك اللي تيخلي وجهك ما باينش مزيان. مي تبارك الله مزيانه، غير هو خاصك تكون واقف، تكون مبتسم، تكون بحال قلتي بورتري اللي غيبان ابارتير من هنايا حتى لوجهك باش الناس نهار باش تجي اون لونتروتيان يشوفوك ويعرفوك غير من لو سي في ديالك. حاجه واحده اخرى هو لو تيتر. لو تيتر تري تري امبورطون، هو السميه الثانيه ديالك. لو تيتر ديال اروي محمد هو انفورماتيك اي انجينيوري دي سيستيم ديسيزيونيل. بون هنا تيبقى ان تيتر فاغ. بون هنا واش انت ديفلوبور، واش اناليزور، واش اناليست، واش فرونت اند، واش باك اند، واش فورماتور، جو سي با. دونك هنا خليتيها فاغ، انفورماتيك اي انجينيوري دي سيستيم انفورماسيون ديسيزيونيل. بون هنا سي ان غون بروبليم. هنا خاصك ضروري تسبيسيفيي لو تيتر ديال لو سي في ديالك، هو اللي غيخلي لو ريكروتور انه ياخذ اون ايدي على لو سي في، على لو بروفيل ديالك. بوتيتر اللي غيعيط عليك هو ان ريكروتور اللي تيقلب على دي زاناليز، تيقلب على دي بيرسون اللي هما غيديروا دي بروغرام بور ليد على ديسيزيون، و لي بيرسون دي ديفلوبور اللي تيوتيليزيو لا ريشيرش اوبيراسيونيل اكسيتيرا، او لي زوريستيك لي ميتاوريستيك اللي ما تبقاش بيان سور سي اون تيوري اللي هي تقدر تستعملها في لا براتيك. الوغ هنا مشكل كبير. بون لو تيتر خاصك تاخدو اون كونسيديراسيون. حاجه وحده اخرى هنا تتقول بان عندك دي زيكسبيريونس بروفيسيونيل. بون هنايا تبارك الله عندك جوج ديال لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل هما شوفهم دي ستاج. الاولاني هو ان ستاج لوفيس ناسيونال دي زيبور، مزيان بيان. لا دوري ديال هاد لو ستاج هو ان موا لانه هو بارتير من لو 1 اوت جوسكا لو 31 مزيان. دونك درتي ان موا سي لو مينيموم. واحد لو موتور. لا تاش اللي كانت عندك هي لا رياليزاسيون دون انترفاس غرافيك او بروفيل دو كونكور انترناسيونال ام بي بي اي 2017. دونك هنا شوف لا علاقه مع لو تيتر اللي درتي في لو سي في. مثلا هاد لو ستاج خدمتي اون طونك ديزاينر، بوتيتر ديزاينر ونتايا خدام في لانجينيوري سيستيم انفورماسيون ديسيزيونيل دونك ان ديفلوبور. سي با غراف، دونك نقولش شي حاجه اللي هكا تيبقى ستاج وخدمتي في انفورماتيك مزيان. وخاصكم ضروري ما تعلموا ليه. شوفوا دوزيام ستاج الثاني في نفس ليتابليسمون، نفس ليتابليسمون تقريبا داز عليها واحد 6 موا رجعتي لعندهم اون طونك ستاجير عاوتاني. ولكن لو بروبليم وانتم غادي تشوفوا معايا ديغون هاد لا فيديو
لو بروبليم وانا كداير بان هذا الستاج من 2018 حتى ل 2020 ساشون كو دابا انايا تسجل وهذا لو سي في صيفطيني في 2019 بوتيتر هما موعدين كتبقى معاهم كوم ستاجير ليا 2 زون ماشي من مصلحتك لان ما عمر كاين ان ستاج ديال 2 زون كوم ستاجير سي لوجيك وحتى في الليجيسلاسيون راه إليغال ما كاينش ان ستاجير اللي تيديباسي 6 موا ممكن لك يمكنش يخلوك عندهم تخدم كون ستاجير اكثر من 6 موا لان تقدر تعيهم. Alors, نشوف اسيدي لا تاج ديالك رياليزاسيون دون بورن انتراكتيف ويب. ما فهمتش شنو بغيتي تقصد منها بورن انتراكتيف ويب اللي خدام باش تعمل 5 سي اس اس 3 جافا سكريبت تراب 3 جافا سكريبت واش تيتيليزي جافا سكريبت بور واش تيتيليزي ان فريم ورك اوكين ايدي. alors لاحظ معايا بانه توجور خدام في لا بارتي فرونت اند ou design, intégration peut-être. Donc, le titre اللي درتيه في لو سي في بعيد كل البعد على لي تاج اللي تدير en tant que stagiaire professionnel. Alors, في établissements professionnels. Alors, بالنسبة لا فورماسيون peut-être que باقي ما ساليتيش لا فورماسيون ديالك. حنا دابا 2019 كما قلت لكم بان هاد peut-être تدير دابا لا ليسونس بروفيسيونيل في الانشاء ديال برشي مزيان. ولاحظ معايا في لي كومبيتونس ديالك درتي لا بروغراماسيون افونسي. انا خليتيها فاغ بروغراماسيون افونسي اش انت تقصد بها؟ بوتيتر كنت تقصد بها لي زالغوريثم افونسي بحال لي ميتا هوريستيك لي زوريستيك باش تخدم او تقرا في ديسيزيونيل ستادير كو تخدم مثلا لي زالغوريثم دونس لا دي تخدم مثلا كولوني دو فورمي تتحل لي بروبليم ام بي بحال البروبليم ديال voyageurs, commerce, ou le problème de sac à dos, اللي هما ام تيبقاو باقي ما حلوش لهم البروبليم ديالهم ولاني لحد الان ما يوتيليزيتيهمش وخليتيها فاك سبيسيفي بالضبط شنو بغيتي تقصد بالبروغراماسيون افونسي وغادي تكون عندك اون فالور اجوتي لا سبيسيفيتي وفيكتيمون كنتي تميتريزي مزيان هذاك الشيء اللي بغيتي تعني بلا بروغراماسيون افونسي. Alors bonne maîtrise du langage de programmation back-end et front-end. عاوتاني خليتيها فاك استاذ محمد خليتيها فاك. alors peut-être ما تيبان لكمش مزيان غادي نصغر شي شويه لا فوتو غادي نمشي ندير جيت باش وهكذا غادي يبان لكم ليكرون مزيان. alors نصغر غادي نبوزيسيونا في لاراغون عندي في لا بارتيسيون سي عندي ان دوسي سميتو لاراغون ها هو وسط لاراغون هذا التلاس غادي نلقى ان دوسي سميتو ديزولي بحال ما كنتوش تشوفوا مزيان. alors بالنسبه هنايا الباك اند والفرونت اند خليتيها فاك فرونت اند باك اند راه واش تقصد لي فريم ورك باك اند واش لونغاج باك اند هنا شوف لاحظ معايا بان انا دابا اونتربرونور او لا ان ريكروتور وبغيت نريكروتي دي ديفلوبور باك اند ايفيكتيفمون او لا فرونت اند ايفيكتيفمون ولكن تنقلب على مثلا فرونت اند اونجلر تنقلب على هذا لو مو لو سي في ديالك ما كاينش اللي غيكون عندكم لانه ملي تنكون انكم ريكروتور وتنقلب على دي ديفلوبور فرونت اند ما تنقولش فرونت اند لا لان فرونت اند كل فرونت اند راه عالم ما يمكنش نلقى ديفلوبور تيميتريزي رياكت تيميتريزي اونجلر تيميتريزي فيجيس تيميتريزي الامبر تيميتريزي بوكو شوز دونك تنكون سبيسيفيك في لا دوموند ديالي وانا اللي بغيت دي ديفلوبور اونجلر لي بريروكي ديال لانستالاسيون ديال دونك نتايا بوتيتر تتميتريزي سوا اونجلر سوا فيجيس سوا رياكت يمكن تكون تتميتريزيهم كلهم لان انت باقي في لا بيريود ستاج باقي تقرا باقي يلاه في لا ليسونس وهنا غادي سي بوسيبل تكون تتميتريزي واحد فيهم او لا جوج مزيان تري بيان ولكن سبيسيفيهم باك اند مثلا باك اند شنو بغيتي تقول واش ان فريم ورك باك اند اول حاجه قالوا لنا خاصنا لونغاج ناتيف شنو بالضبط بغيتي تقصد لنا وشوف كيما ما تنهضرش معاك انت تنهضر مع سونتين ولا دي ميلي دي بيرسون لي ديفلوبور اللي عندهم بحال هاد لي سي في اللي تيكونوا
فاغ جلوبال ما مفهومش بالضبط ما تسبيسيفيش بالضبط شي حوايج اللي هو تيقلب عليهم لو ريكروتور على الناس ديال ريسورس هيومان. نعطيك مثال انا دابا جو سوي ريكروتور وبغيت دي ديفلوبور فرونت اند ايفيكتيفمون مزيان دونك انت فرونت اند ولكن بغيتهم اونجولار. فهاد الوقت اش غادي يوقع؟ غادي نطلب من الناس ديال ريسورس هيومان انهم يديروا واحد لا كومبان دو ريكروتمون. هذوك الناس ديال ريسورس هيومان غادي يديروا واحد لوفر سور انترنت وقبل ما يديروا لوفر غيسولوني الوغ شنو بالضبط بغيتي؟ نقول لهم انا بغيت دي ديفلوبور فرونت اند انجولار. دونك هما غيبداو يقلبوا على هاد لي مو ملي غادي يديروا لوفر وانت والاخر غادي يصيفطوا السي في ديالهم. اول حاجه غديرها ديك ديال الريسورس هيومان هو انها تقلب على داك لو مو اللي طلب ليها لو ريكروتور. مثلا طلب ليها فرونت اند انجولار دونك هما ما فاهمينش مزيان تكنيكمون يقلبوا على هاد لي مو في لي سي في ساشون كنت مثلا تميتريزي انجولار في الاخر لو سي في ديالك ما غاديش تصيفطو لذاك لو ريكروتور ديك الريسورس هيومان لانه ما لقاش داك لو مو بالضبط اللي تتقلب عليه. بحال ان موتور دو ريشيرش تقدر دير ان مو تعطيك كاع لي سيت اللي عندهم علاقه بداك لو مو. هنايا تقلب هي على انجولار ما غاديش تلقى انجولار وبالتالي ما غاديش لو سي في ديالك تصيفط لو ريكروتور ولا لو شيف دو بروجي باش يقدر يكونفيرمي لا بريزونس ديالك في لي سيسيون دونتروتيان. الوغ تنتمنى كاع الناس اللي تيشوفوا معايا دابا هاد لو سي في انهم ياخذوا كونسيديراسيون هاد الكونساي اولا هاد لي ريكومونداسيون اللي تنقول لكم. الوغ هنا بون ميتريز لوجيسيال ادوب عاوتاني bon maîtrise logiciel Adobe. Adobe c'est pas un logiciel. Adobe c'est une compagnie, c'est une société qui a plusieurs produits ديال design منهم Photoshop منهم Illustrator كاين بوكو دو لوجيسيال ديال ادوب. انا تقول بانك تميتريزي دي لوجيسيال ادوب يعني تميتريزيهم كلهم عاوتاني انت درتيها فاغ peut-être نتايا تميتريزي فوتوشوب ولا إليستراتور لانه انت دابا اورينتي ديزاين. هادشي علاش بدلتي لوجيسيال ادوب مي سبيسيفي راه بوتيتر دابا ان ريكروتور تيقلب على ان ويب ديزاينر ولا ان انتيغراتور اللي تميتريزي فوتوشوب ولا إليستراتور. بون هنايا عاوتاني تبقى ما تسبيسيفيش بالضبط لي موكلي administration des systèmes sous Linux. Je sais pas, tu as d'abord l'administration, tu as développeur, tu as décisionnaire, data mining peut-être, data mining bien sûr le titre ou le parcours dialogue, celui de compétences collaboratives. Bon. خويا اسمه محمد اولا محمد الأراوي لو سي في ديالك ضروري ما تعاود تخدمو شي شويه وخذ كونسيديراسيون هاد لي رومارك اللي قلت لك. وانت لاحظ معايا الدوزيام بارتي كلها خليتيها فيد اللي هي واحد لابارتي اللي هي تقريبا واحد 50% ولا 40% من لو سي في ديالك هي بقات فيد ما استعملتيهاش كنتي تستعملها. متفقين؟ انت ساكن في كازا وكازا تبارك الله راه فيها بوكو ديال لي سوسيتي وما تمشيش تلقى جالس ستاج تضيع وقتك في هاد لا بيريود كامله من 2018 ل 2020 الا كانت عندك بروميس اون طونك غيخدموك ولا شي حاجه معاهم وخاصك تعرف بالضبط باش شنو غادي تخدم اكسيتيرا. خذ اون كونسيديراسيون خويا هاد لي ريكومونداسيون اللي قلت لك وان شاء الله يكون خير وباقي صغير عندك دابا 22 عام بوتيتر ولا 96. وي بون كوراج بون كونتينياسيون خذ اون كونسيديراسيون هاد لي ريمارك اللي قلت لك وان شاء الله. دونك دابا لا ديالك سا مارش تري بيان. شوفوا دوزيام سي في ديال شوقي محمد. الوغ شوقي محمد تبارك الله تيبان ليا بانه اكسبيريمونتي عنده بوكو ديكسبيريونس. الوغ لو بروبليم هو ان هاد القضيه ديال الناس اللي عندهم ليكسبيريونس خاصكم الا كانت عندكم اكسبيريونس تقولوا لا بارتي اكسبيريونس هي الاولى ماشي لا بارتي فورماسيون لانه انا ملي تنكون اون طونك ديجا ديفلوبور ديجا اكسبيريمونتي ديجا عندي دي اكسبيريونس ما تيهمش لا فورماسيون ديالي اللي تيهم هما هي الاكسبيريونس هي شنو كنت فين كنت خدام وشنو كنت كون بروفيل وشنو هما لي تاج ديالي هما اللي مهمين بزاف. عاد تندوزو نشوفو لا بارتي فورماسيون بون سي با غاف مي الا كنتي اكسبيريمونتي عندك دي فري اكسبيريونس ديالهم الداشبورد
Alors هنايا شوفوا معايا désolé le problème اللي كاين هنا عندنا بروبليم دغيا أول بروبليم هو أنه ما كايناش لا كرونولوجي في لا سيتاسيون ديال لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل. شوفوا آخر اكسبيريونس ديال سي محمد هو أنه après l'utilisateur اللي قلنا باغ ديفو كاين دابا هو سي محمد شوقي آخر اكسبيريونس 2014 لا جيستيون ديال لي زيماج قبل منها كاينه شي حاجه اللي هي 2016 حلينا مثلا بوتيتر باغي ديال 2017 ولي هنايا خصك تصحح هاد الغلط الا ايفيكتيفمون كان غلط حاول تصحو. الوغ ما علينا هذا غلط تصحو بديتي اول حاجه اول اكسبيريونس ديالك 2010 وعندك عاوتاني غلط هنايا هو انه درتي من لو موا 12 جوسكا لو موا 1 دونك هذا سي با غراف. دونك هذا تقريبا خدمتي واحد شهر ونص او شهر و20 يوم ماشي مشكل. هنا لا مش شهرين فات ستاج هنا 127.0.0 عندك تقريبا عاوتاني واحد شهر قصت في هذا الفيشي تاع بون مزيان. مي هنا بديت نبان شي حاجه ماشي هذيك قصنا في لو فيشي او ان في ولا لو فيشي وي هنا وي افيكتيمون هي بانت ليا هنايا درتي بديتي بديتي هاد الفريلانس هذا من لو موا 10 2016 حتى لو موا 3 2016 سي با لوجيك. يمكن بغيتي دير من لو موا 1 من لو موا 1 حتى لو موا 3 دونك هنا راه عندك دي بروبليم في لا كرونولوجي ديال لي تاش اولا ديال لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل اللي كنتي دوزتي خذهم اون كونسيديراسيون. حاجه واحده اخرى رد البال معايا الا كنتي تتفرج فيا بوتيتر خلي لي ان كومونتير باش تعطيني دي زيكسبليكاسيون وتعاوني وربما مرة أخرى نطلع ونهضر على لو سي في ديالك. الوغ هنا لاحظ معايا بأنه هاد ليكسبيريونس من 2013 ل 2014 أنت في هاد لا سوسيتي مزيان ومن بعد عامين فين كنتي عاد خدمتي هنايا فريلانس في هاد لا سوسيتي المصباح انفورماتيك اللي هي في لا ميم انتربريز لا سوسيتي خرجتي من عندهم في 2014 وما درتي باقي والو لمده عامين ورجعتي عاوتاني في 2016 عندهم خدمتي معاهم فريلانس لمده ما عرفتش شحال بدات شهرين ولا 3 شهور لو موا حتى لو موا 3 لي انفورماسيون ديال السي او هو تري تري امبورطون. بون هنا كاين ان بروبليم في لا كرونولوجي وكاين بروبليم ثاني هو انه لي تاش هنا دابا ديفلوبمون دي سيت ويب فريمون كنتي غير تديفلوبي لي سيت ويب. راه شنو بالضبط لا تاش ديالك واش كنتي تديفلوبي لي سيت ويب دو ا زد يعني من لو روكوي دو بوزوان جوسكا لو ديبلويمون واش كنتي اون ريلاسيون مع لو كليون واش كنتي بارتي فرونت-end ولا باك-end شنو هما لي لونغاج ولا لي زوتي يوتيليزي ديرون هاد لا بيريود ولا ديرون هاد لي تاش ديالك اكسيتيرا. دونك توجور انت اورينتي ديفلوبمون دي سيت ويب هكذاك. هنا درتي مثلا ديفلوبمون دي سيت ويب ميتيورولوجي اون سي ام اس كيل سي ام اس يوتيليزي مون شير امي. هنا راه خاصك تسبيسيفي دي مو كلي اللي هما تري تري امبورطون. واش راه كاينين دي زوفر اللي تيقلبوا على مثلا دي ديفلوبور سي ام اس دروبال اولا ووردبريس اولا. دونك هنا خاصك ضروري تسبيسيفي بالضبط شنو هو هاد لو سي ام اس يوتيليزي. ومثلا هنا علاش قلتي سي ام اس وكي ما قلتي سي ام اس واش بغيتي تقصد انك تديفلوبي دي سيت ويب فيا دوطخ لونغاج اولا دي لونغاج ناتيف اولا دي فريم وورك. حاول انك تخدم على هاد الشيء هذا راه تري تري امبورطون. راه شوف لو سي في ديالك تي روفليتي لا بيرسوناليتي ديالك و تي روفليتي لي سيرفيس اللي تقدر تقدم لا سوسيتي. سي تري امبورطون هادشي اللي تنقول تري تري امبورطون. خذوا اون كونسيديراسيون كاع الناس اللي تتفرجونا ما تنهضرش مع شوقي تنهضر مع كاع الناس اللي تيتبعوا لي فيديو ديالي اولا تيتفرجوا في هذا الفيديو خاصكم تاخذوا كونسيديراسيون هاد لي رومارك اللي تنقول لكم دابا. راه كاين دابا دي زوتي اللي عند لي ريسورس هيومان اللي تيشدوا هاد لي سي في وتيحطوه في ان لوجيسيال وهذاك اللوجيسيال تيديتيكتي لي مو تكنيك اللي كاينين في داك لو سي في وبالتالي تيشوفوا واش ايفيكتيفمون وتيبقى يفلتري لهم تيقول لهم هاد لي سي في ايفيكتيمون ريبون لا ريشيرش ديالنا وهاد لي سي في تيبقى لا بين اننا نعيطوا على لي كونديدا. بون هاد لي سي في عاوتاني اللي تياخذوهم تيلقاو فيهم ايفيكتيمون دوك لي مو اللي تيقلبوا عليهم وهما عاد تيعيطوا عليهم.
Donc خذوا en considération mes chers amis هاد les recommandations اللي تنقول لكم. Donc شوقي تبارك الله عليك انت ديجا اكسبيريمونتي. حاول تخدم على الديزاين ديال السي في ديالك شي شويه، حاول تخدم على لا كرونولوجي وتصحح هاد لي دات اللي درتي هنايا، وحاول انك تسبيسيفي شنو لا فري تاش او لا فري تاش اللي كانوا عندك ديورون ديك ليكسبيريونس و لي زوتي نيسيسير لي زوتي يوتيليزي en tant que développeur. Alors نشوفوا يوسف بن علي، نشوفوا لو سي في ديالو. واو alors هاد لو سي في عجبني بزاف، سي في بيان اورغانيزي وخدم على واحد لا نورم ديال لي 3 كولور. كاينين 3 كولور ايفيكتيفمون اللي هو الكري لو بلو ولا بلو سيال لو بلون. دونك برافو عليك. لاحظوا معايا هاد السيد هذا عارف بالضبط اشنو باغي. بن علي يوسف شوفوا لو تيتر ديالو شنو دار، كونديداتور ستاج بي ال. علاش كتبها هذا؟ باقي يلاه تيقرا اولا تيقلب على لا بروميير اكسبيريونس وعارف شنو باغي. هذا باغي يدير دابا ان ستاج، دونك لا سيبل كاينه. برافو ولاحظوا معايا ليماج ليماج عندها هنايا هكذا تسهل على لا سوسيتي. دابا كاين بعض المرات تكون واحد لا بيريود لي سوسيتي تيلونسيو لي ريكروتمون او لا دي كومباين بور لي كونديداتور ولا لي كونديدا اللي باغيين يديروا لو بي اف ديالهم او سان دو لونتربريز. دونك في هذا لوكا هاد لو سي في غيشروطونا او غادي يعيطوا عليه سي سيغ اي سيغتان. اجي نشوفوا لا بارتي فورماسيون بوسكو ما عندوش اكسبيريونس. لا بارتي فورماسيون هي الاولى. برافو مزيان. الوغ هنا تيوجد ماستر سبيسياليزي وشوفوا شنو كاتب لو تيتر ديال الماستر اللي يجيني لوجيسيال بور كلاود. مزيان اكينيترا. وشوفوا لا بيريود من 2017 jusqu'à aujourd'hui باقي اون كور. دونك سي كلير انا تنقرا دابا وانا تنفهم بالضبط شنو باغي هاد السيد. عنده ديجا ليسونس ديتود فوندامونتال سونس ماتيماتيك انفورماتيك اسلامي، عنده فكرة ديبلوم ديتود يونيفرسيتير اللي هو دوك ماتيماتيك كذا. مزيان عنده بكالوريا سيونس مات ا بلس ولا دا بارتي اكسبيريونس. عنده بروجي فان ديتود اللي دار في الليسونس. شوف هنايا لو منيو اللي هو ابليكاسيون دو جيستيون دو ريسيرش صوروا معايا سي تري كلير. دار واحد لابليكاسيون دو جيستيون دو ريسيرش. شنو هما لي زوتي اللي هما استعمل جافا اكس ام ال سوينغ دوم لو منيو غندير فيه رول ستاكس بارسرز. يعني هاد السيد هذا عنده العقل منظم مزيان. بروجي فان ديتود في ليسونس، ابليكاسيون اللي ديفلوبا عندها علاقه بلا جيستيون دو ريسورس لينغويستيك. لي زوتي اللي خدم بهم هما هادو. استعمل دي مود تكنيك اللي هما لو جارغون انفورماتيك يوتيليزي هنايا. دونك الى لي ريكروتور تيقلب على شي مو باغمي هاد لي مو اللي خاصو يكون ضروري كومبيتونت في هاد لو ديفلوبور. دونك غادي تغوتونا لو سي في ديالو تبارك الله عليك. الوغ شوفوا لي بروجي يونيفرسيتير نقدر نبدل حتى لغه. الوغ هنا كاين با مال دي بروجي اللي كنخدمهم في لونيفرسيتي. ابليكاسيون دو جيستيون دي تراجي دي زورير دو ترافواي. مزيان وخدم جافا صوب لوجيسيال sur Java via Swing. Très bien. Alors هنا كاين بتيت غومارك هو انك ما درتيش دي تيري. مثلا في كل بروجي حاول دير تيري باش تفرق ما بينهم. دونك هنايا عندك واحد جوج ثلاثة تقريبا ثلاثة ديال لي بروجي. حاول تبقى دير دي تيري باش نفرقوا ما بين بروجي وبروجي. وعجبتني الطريقة ديال لوردونونسمون ديال هاد لي زابليكاسيون هنا. خديت اون ايدي على هاد البروفيل هو انه سيستم بروفيل جافا اللي عنده لا بوسيبيتي انه يديفلوبي سوا دي لوجيسيال ديسكتوب سوا دي زابليكاسيون فيا اندرويد لانه ديفلوبا دي زابليكاسيون موبيل فيا اندرويد. وهنا تيبان لي عاوتاني خدام اونجلر 5 يعني تيديفلوبي حتى دي زابليكاسيون ويب. تري بيان برافو عليك برافو عليك برافو. انا عجبني هاد لو سي في. وهاد لو سي في من لي سي في اللي غادي يكونوا عندهم قيمه كبيره في لو مون دو ريكروتمون. ولاحظوا معايا انه التصويرات ديالو جات بروفيل ووجهه باين مزيان بيان كلير بروفيسيونيل. وعطاه هنايا
واحد نبدا عليه داير بتيت انتروداكسيون لي لونغاج يوتيليزي لي كونتاكت ديالو بيان كلير بيان سيتي حتى هنا لو نيميرو تيليفون افيك دي زيكون يوم اتيرون برافو لو سي في ديالك مخدوم مزيان حتى لا بارتي كومبيتونس عندها علاقه وطيده بهاد لو كونتوني اللي درتي هنايا لو سي في ديالك برافو عليك مزيان اكستراوردينير حاول دير دي تيغي في هذوك لي زابليكاسيون ولا لي بروجي اللي كنتي خدمتي عليهم ما عندي ما نقول لو سي في ديالك عجبني بزاف سورتو لو تيتر درتي كلير وعارف بالضبط على ايش تتقلب برافو عليك بن علي يوسف احسن سي في جوسكا ما نشوف برافو عليك دونك نشوف ديال عبد الرحمن إيصال فوالا دونك لو فيشي عبد الرحمن إيصال اول بروبليم هو انك ما درتيش ان تيتر لو سي في ديالك لو سي في ديالك ما تعطينيش دابا انفورماسيون جلوبال على لو بروفيل انت دابا بالضبط اشنو انا ما عرفتش دونك خاصني نقرا لو سي في كامل باش نقدر نعرف بالضبط شنو هو لو بروفيل ديالك بون اول حاجه درتي دونك الا ما كانش ان تيتر ودرتي لي فورماسيون دونك تنقول بان السيد ما عندوش اكسبيريونس sachant que déjà عندك des expériences donc الا قلنا الا كنتي اكسبيريمونتي غتاخد ديك لا بارتي اكسبيريونس هي الاولى عاد لي فورماسيون دونك نحطو نفس دوسي جيس ديال لو بروجي ولكن لو تيتر راه تري امبورطون ما خديتيش اون كونسيديراسيون الحاجه الثانيه هو ان هذا مزيان الوغ حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم هو انني ما بغيتش نستعمل بوستراب ناتيف لي ليتر مكتوبين بواحد الطريقه اللي ما عرفتش كاين شي مشكل هنا درتي شي كوبي كولي وهذاك ليديتور بوتيتر ما تياخذش اون كونسيديراسيون لي زاكسون او لا شي حاجه بون هنا شي حاجه عندك شي مشكل دابا نتايا في ليكول دوتيتود دانجينيور اوجدا مزيان دونك فوزيت ان انجينيور بالضبط فاش جيني انفورماتيك بون مزيان déjà que tu es technicien spécialisé en développement, première année filière physique chimie, baccalauréat sciences physiques, مزيان bon مزيان لو بالنسبة les expériences alors هنا درتي ما عرفناش واش كنتي ستاج واش هذا سي ان كونترا سي دي جو سي با alors هنا donc bootstrapping نتايا كاتب بنا vous êtes en formation jusqu'à maintenant à ce jour là aujourd'hui ou كتبنا vous êtes déjà avec une expérience نجوي peut-être هذا c'est un stage اللي خاصك تكتبو قالنا راه c'est un stage l'expérience كانت عندها علاقة جي اس اف من فيرسون درتي باسكول deuxième expérience centre de doctorat gestion alors c'est une web خدمتي على peut-être c'est une application web gestion de ما عرفتش بالضبط على اياش جويي 2017 جيستيون ابليكاسيون ديسكتوب ما تتعطيش هنا بالضبط شنو هي لا ميسيون ديالك هنا تتعطي لي زوتي ديرهم نون كلير راه درتيهم غريزي حتى ملي درتي لا بريسيون لامبريسيون ديال هاد لاباج راه ما غاديش يبان مزيان بالعكس راه هذيك لا بارتي اوتي ايتيليزي هما اللي خاصك تمونسيونيهم مزيان يبانو new folder alors هنايا في الاول كنتي خدام في تكنولوجي جافا من بعد قلبتيها دوت نت او خدام بسي شارب اس بي نت اونتيتي تا جافا سكريبت اجاكس هنا عاوتاني خدمتي بدوت نت بون كنتي دوت نت عاد وليتي جافا بون مزيان الا كنتي رجعتي لجافا احسن لانه اللهم تخدم بلوبن سورس ولا تبقى بروبريتير لي دو تا مزيانين لي دو بلاتفورم مزيانين سوا دوت نت سوا Java Enterprise Edition. Alors donc انت دابا البروفيل ديالك انا فهمت بانه vous êtes un développeur web un ingénieur développeur web مزيان ولكن ما مونسيونيتيش هادشي هذاك لو تيتر بالضبط واش فرونت اند واش باك اند واش ستاك وين التكنولوجي بالضبط نتايا تتسيبلي ما عرفناش اوكي دونك خذ اون كونسيديراسيون هادشي والديزاين ديال لو ديزاين بلاتي سامبل مزيان ولكن ليكريتور لو فون utilisé n'est pas bien خذ اون كونسيديراسيون هادشي اللي قلت لك التيتر تا هو خاصك تمونسيوني وتكون عارف بالضبط اشنو لا سيل ديالك
اللي هو لو موتور دو alors نشوفوا لا cinquième CV ديالو سيمفوني alors نشوفوا هشام اوكي دونك مزيان عندي دابا ان دوسي وسط فيو سميتو بلوك وهذا développeur informatique alors développeur informatique دابا développement informatique ولات فاغ ولات واحد لو دومين كبير صعيب انك تكون فوزيت ان ديفلوبور انفورماتيك بالضبط شنو فرونت اند باك اند فول ستاك خاصك تخدم على هاد لي مول لانه لوف نشوفوا لي زوفر شوفوا لي زوفر اللي تيحطوا لكم لي ريكروتور لي زونتربريز تيسيب اللي تيقول لك فول ستاك فرونت اند باك اند بعد ما تلقى تي سبيسيفيي لو فريم ورك اللي تيقلبوا عليه انجولار فيو جي اس رياكت جافا انتربرايز اديشن داتا ماينين اكسيتيرا دونك هاد لي مو خذهم اون كونسيديراسيون لو سي في ديالك بالنسبه للديزاين خاصو يتعاود ديزاين كتب هنايا بور لو مومون كاتاستروفيك ديزولي وغادي نكري هنايا اون diplôme et formation diplôme technicien spécialisé en développement informatique ok donc on a PPT bac sciences etc مزيان expérience professionnelle attestation de stage bureau informatique c'est pas ce n'est pas une expérience professionnelle. Attestation, c'est une formation. Donc, la partie formation peut-être, mais avec ces stages, des stages au moins, une expérience professionnelle sous forme d'un stage. وفي الستاج غادي تتعلم وحاول تقلب على لي ستاج اللي عندهم علاقه بالدبلوم ديالك او بالباركور اللي بغيتي ان شاء الله ولا لا كارير اللي بغيتي تصنع بهذا الدبلوم او لو طونك ديفلوبور انفورماتيك لي ديفلوبور انفورماتيك في هذا الكا وهنايا غادي ندير لاحظ معايا في الكومبيتونس ديالك درتي موبيل وهاد لا سورس موبيل اندرويد راه مكتوبه صحيحه اندرويد راه غلطه عندك لي لونغاج اللي تتميتريزي سي و سي بلاس بلاس و سي شارب و جافا بوتيتر بون وي سي بوسيبل سي شارب لان كنتوما في لو بي بي تي تقراو دوت نت هنا سي سي بلس بلس اللي كاع لي ديفلوبور اللي تيديروهم احسن حيدو الا سولتك بوتيتر على لي بوينتور بوتيتر ما تجاوبنيش بون انا ما تناتاكيكش مي تنحاول غير نناقش انا وياك لو سي في ديالك هنا درتي بوستراب جافا سكريبت جي اس بي ما عندها حتى شي علاقه بوستراب سي ان فريم ورك سي اس اس جافا سكريبت سي ان لونغاج جي اس بي سي اون تكنولوجي اللي تديفلوبي بجافا سكريبت باردون جافا او سان دون باج اتش تي ام ال بون اون باج جي اس بي اللي هي القديمه ديجا بيروتيك وورد اكسل اكسس باوربوينت هادشي بلا ما تبقاو تكتبوه جي دي بي ار اس كيو ال سيرفر ماي اس كيو ال وي سي بوسيبل كونسيبسيون وي سي بوسيبل لاحظ معايا هنا في البروجي رياليزي site web dynamique pour la gestion des services bureau informatique direction régionale du centre nord alors انا علاش ما درتيهاش اصاحبي في لا بارتي بروفيسيونيل كوم ان ستاج جو سي با شنو بالضبط واش كنتي ستاج او لا ديفلوبيتي غير هكاك ديرها في لا بارتي بروفيسيونيل وهضر عليها شي شويه دير لي زوتي اللي هما يوتيليزيتي هنا درتي ان سيت ويب بيرسونيل دير لينا سيدي لو ليان ديالو شنو خدمتي شنو هو لو لا فالور اجوتي ديال هاد لو سيت شنو هما لي زوتي نيسيسير خدمتي بهم اكسبليكي شي شويه لانه دابا لو ريكروتور ما عيطلكش بهاد لو سي في خويا ما غاديش يعيط عليك مالوزمون غاديش يعيط عليك خاصك اول حاجه تخدم على لو ديزاين على ديك لا فوتو اللي درتي على لو تيتر حاول تبدل حتى هاد الطريقه ديال لو سي في ديالك ديزولي خاصك ضروري ما تعاود لو سي في ديالك ضروري غنشوفوا ياسين بقار بوتيتر يا لو سي في زوين حتى هو وي بعدا في الشكل ديالو عجبني وكاتب élève ingénieur en génie informatique à la recherche d'un stage de fin d'études d'une durée de 6 mois واو شوف جملة مفيدة عاطي فيها بالضبط لو بوزوان ديالو لا بيريود اللي بغا في لو ستاج وقتاش غيبدا لو ستاج اكسلنت بكار ياسين برافو عليك لي كونتاكت ديالك ما باينينش مزيان انا كون مشيتي بنفس الطريقه اللي كنتي غادي بها حاول ديرهم هنايا اوريزونتال حاول تخليهم بلي زيكون وديرهم اوريزونتال احسن وباش يبانوا مزيان كبرهم شي شويه سيرتو التليفون
surtout l'âge, l'adresse, surtout la ville فين تسكن. برافو عليك. لا بارتي فورماسيون درتيها بطريقه اللي مزيانه، ولا اني الا درتي شي فورماسيون وحده اخرى بوتيتر سي با لوجيك انك تخليها بهذه الطريقه هذه. مزيان. دابا وزيت في السيكل دانجينيور. برافو عليك. كنتي ديجا بكالوريا، من بعد درتي سيكل بريباراتوار. مزيان مزيان. الطريقه اللي هي مزيانه. بالنسبه لي زيكسبيريونس خدمتي دي بروجي اكاديميك اي بروجي بروفيسيونيل. شوف لاحظوا بانه دار ان تيتر اللي هو كلير. هنا لا ميسيون بالضبط داير لا دات ديال شاك ميسيون دوفون شاك ميسيون. هنا تيبقى بروبليم عاوتاني ديال ليزيبيليتي، واش غيقد لو ريكروتور يقرا هاد لو سي في ملي غي امبريمي، لانه تيبان ليا انايا صغيره الكتابه ديالك بزاف. باغ كونطخ داكشي عندك بيان في بيان اورغانيزي، حتى لي دات عندك لوجيك. ça marche. انت اورينتي جافا peut-être علاش لانه من لي زوتي اللي هما utiliséti durant les projets académiques عندهم علاقه بجافا. جافا ديما تكتب جافا جي اس بي اكسيتيرا. خدمتي لا بارتي انجولار 4 peut-être هنا سبرينغ داتا سيكوريتي، دونك خدمتي بكاع لي تيب ديال سبرينغ. peut-être سبرينغ بوت هو ça marche درتيه très bien. برافو عليك برافو عليك. rien à dire. excellent. غير هو شوف غير ليزيبيليتي ديال لي مو ديالك. حاول هذا الشيء هذا اللي هو تري امبورطون ديرو ليزيبل ويكون شويه اون غرا، يكونوا كبير. باغ كونطخ لو سي في ديالك بيان كلير بيان سيبلي، عارف بالضبط شنو بغيتي. تري بيان برافو لك تري بيان. دونك جوج ديال لي سي في عجبوني حقيقه، مي عجبني بزاف ديال يوسف بن علي. الوغ نشوفو فاطمه دريوش. شوفوا لو سي في ديالها. الوغ لا بروميير في اللي تنشوفوا لو سي في ديالها في دو باج ولا 3 باج تقريبا. الوغ شوفوا فاطمه سيليباتير هابيتا كازا انجينيور ديتيد اي ديفلوبمون. مزيان. بون الا كانت عندك باقي ما عندكش اكسبيريونس ممكن لك تكتبي انجينيور ديتيد دو ديفلوبمون، ومن لا بروميير اكسبيريونس تقدري تعرفي بالضبط اشنو بغيتي ديري. الوغ فورماسيون انجينيور مياج ا لام سي دو رابا، ميم سي تتسكني في كازا. بون ديجا كنتي عندك ديبلوم بروفي دو تكنيسيان سوبيريور ليسي تكنيك دو سالي، بكالوريا دونك 2016 ساليتي القرايه ديالك. دابا وزيت ان انجينيور. هاد 2 ans اشنو درتي فيها؟ على بوتيتر درتي دي اكسبيريونس بروفيسيونيل سو فون دي ستاج، او لا ديجا خدامه في سوسيتي جو سي با. دونك اول ميسيون ديالك لالا ديجا درتي دي ستاج، هما دي ستاج فرقتيهم على لي peut-être les emplois اللي دابا تاكزيرسي. alors déjà كنتي فريلانسور très bien rien à dire. لا هنا كاين دي بروبليم. كيفاش هادشي واش عندك معاود؟ كيفاش هنا لي بارتي ستاج اخر دابا هنايا اخر ستاج وقتاش في 12 ولا لو 18 2018 وهنايا هاد ليكسبيريونس ديال هاد هنايا شنو كيفاش درتي لهادشي؟ الوغ كنتي خدامه وخرجتي من الخدمه ومشيتي درتي ستاج في اطوس كيفاش؟ الوغ هادو نقولوا فريلانس مزيان. الوغ كنتي فريلانسور خدمتي ديفوار خدمتي بالبي اش بي خدمتي ميسيون درتيها bon réalisation d'un site web bon la mission création d'un web d'un centre d'affaires بالووردبريس مزيان. دونك هنا تسبيسيفي بالضبط باش خدمات. هنا بي اش بي بور، هنا ما عرفناش بالضبط باش خدمات. انا ما فهمتش كيفاش هنايا كنتي ديجا خدامه. هنا واش كنتي خدامه شنو بالضبط؟ واش كنتي كنتي سي دي سي دي دي فريلانسور وخرجتي ومشيتي درتي دابا اخر حاجه ستاج في اطوس؟ حقيقه ما فهمتش مزيان شنو
شنو بالضبط درتي. مي تيبان لي بان عندك بزاف ديال لي ستاج وبزاف ديال لي تكنولوجي دوت نت بي اش بي لي سيت ويب فيا لي سي ام اس بان لي ووردبريس. دونك كنتي اورينتي بزاف بلي بي اش بي. الوغ لاحظ بانه ما خدمتيش هنا. شوف هنايا دايره بان كي تفهمي في جافا انتربرايز اديشن ستروت والهايبرنيت وسبرينغ ام في سي كوديغنيتور سيمفوني 3 ولا رافيل ولا اس بي اكسيتيرا، ولاني في كاع لي زيكسبيريونس اللي عندك هنا ما عندهم حتى شي علاقه بلا رافيل. ما عمرك خدمتي بشي فريمورك من هاد لي فريمورك كاع اللي سيتيتي هنايا. جافا انتربرايز اديشن ما عمرك خدمتي بها حتى شي ميسيون بارمي لي ميسيون اللي درتي هنايا. هنا كاينه كونفيزيون. هنايا وليتي تديري كوبي كولي بحال كاع لي ديفلوبور، وانا لا بارتي كومبيتونس كلهم تيبداو بالسي و سي بلس بلس. هادي ولات من المسلمات. سي شارب جافا بي اش بي كاع لي لونغا وحتى تايب سكريبت هو كتبتيه. جي كويري بوستراب اجاكس ما كاين غير انتيغري بالنسبه لي بلاتفورم فريمورك جافا انتربرايز اديشن كوديغنيتور سيمفوني 3 لارافيل اس بي موريز يو ام ال باز دو دوني اس كيو سيرفر. بون هادي ماشي مشكل لانه تقريبا كلهم تيوتيليزي لو ميم لونغاج تبقى لا كوش سوبيريور دو شاك باز دو دوني ولا اس جي بي دي ار. بون هنايا كاين مشكل ديال هاد كاع هاد لي بلاتفورم اللي خدمتي بهم ولا لي فريمورك ما كاينينش هنا في كاع هاد لي بروجي الا الاي اس بي هو اللي بان ليا. فورماسيون بروفيسيونيل درتي فورماسيون اون لين على الووردبريس مزيان. درتي فورماسيون سيمفوني تري بيان. ولاني ردي البال هاد لي دات اللي عندك هنا وكيفاش انت ديجا كنتي خدامه هنا وضربتي الفريلانس يعني فوزيت اكسبيريمونتي مزيان. وهنا ديغيغمون بوتيتر كنتي خدامه بدوت نت وما نعرف ديفلوبيتي كنتي خدامه تقريبا وهنا من شهر 3 حتى شهر 7 راه تقريبا واحد 5 شهور ولا 4 شهور. ومن بعد خرجتي مشيتي درتي دابا ستاج في اتوس و جو سي با واش ساليتي داك لو ستاج ولا لا وخدامه تريتمون دي تيكي. دونك مبقيتيش كاع ديفلوبوز وليتي هيلب ديسك بوتيتر جو سي با. المهم تبارك الله عليك. عجبتني الطريقه ديال الكتابه وانه تديري مثلا لا ميسيون لو تيتر تدير لا ميسيون تديري لي زوتي مزيانين. ولاني غافاك غير دير البال هاد لي بلاتفورم اللي درتي هنايا وهنا ما كاينش حتى شي اكسبيريونس عندها علاقه بلا غافي بلا غافي ما كاين والو. سيمفوني ما كاين والو. كوديغنيتور ما كاين والو. جافا انتربرايز اديشن ما كاين والو. وكتباهم هنا سي بلاس حاول اي حاجه ما خداماش بها ولا ما عمرك خدمتي بها سي با لا بين تكتبيها. نصيحه مني ماشي غير ليك انتي مي اي ديفلوبور. باغ كونطخ ردي البال غير هاد لي دات اللي درتي وهذيك لا ميسيون الفوقانيه اللي ما عرفتش بالضبط شنو هي وشنو دابا درتي ابخي هاد لو ستاج ما عرفتش لانه اخر دات هي 18/12 اللي هي سو فورم دان ستاج اللي ساليتيه دابا. وهذه كانت اون اكسبيريونس اللي ما عرفناش واش اون اكسبيريونس سي دي في سان دو لونتربريز واش كنتي امبلوي ولا لا جو سي با. ابار هادشي هذا داكشي كلشي مزيان لو سي في ديالك بيان كلير. غير هو عندك هاد لي لاكون ردي لهم البال ودابا شنو تديري بالضبط ما عرفناش. الوغ نشوفوا دوطخ سي في. راه ندير هنايا غير سي في. شوفوا كاع لي سي في اللي تيوصلوا ليا. هادو هما لي سي في اللي وصلوا. شوفوا هاد لي سي في هادو. الوغ هذا ايوب بوالي. الوغ لي سي في ديالكم نشوفوهم. شوفوا الانترنت كاين الانترنت. الوغ تبارك الله هاد لو سي في عامر مزيان وبيان اورغانيزي اوبتيميزي بزاف بارك الله. الوغ étudiant او ماستر مزيان. شوف هذا من الاول نعرفوا شنو باغي. هذا باغي بي اف او. هذا باغي يا اما ستاج بي اف او يا اما ستاج بري امبوش. بون باين هاد السيد باقي يلاه بادي يلاه ما تيقرا ولا سال القرايه ديالو.
انا تنعرف بيان سور بولي ايوب من الناس اللي داروا لي فورماسيون ديالي، جا عندي تبارك الله وعنده واحد لا فولونتي باغي يوصل وغادي يوصل هذا، وبزاف ديال الناس اللي هما عندهم نفس الشغف اللي عنده هو. انا حتى نعرف دابا مزيان هذا السيد هذا لانه دار عندي دو فورماسيون وتنعرفو مزيان كي تيفكر وعارف فين غادي يوصل ان شاء الله باذن الله. Alors étudiant master ingénieur du système informatique. شوف هنا شنو داير. Cette formation a pour objectif de former. واو شوف تعطينا واحد ريزومي على هذا الماستر. شنو هي لا فيناليتي ديال ديك الماستر، علاش هو تيدير هذا الماستر مزيان. دونك غادي يشجع لو ريكروتور انه يعيط على هذا السيد. دار لا ليسونس كان عنده دو، كان انفورماتيك في الاول كان اون فيزيك وقلبها انفورماتيك، سيونس مات بي تبارك الله. لي كوردوني ديالو هما دايرهم هنا وداير دي زيكون، وهاد لي زيكون غادي يعاونو بزاف لو ريكروتور انه اين فوا غيشوف مثلا واحد ليكون غيفهم بان مثلا لو شابو عندها علاقه بلي فورماسيون ولا ليدوكاسيون. هنا لي بروجي سيرتيفيكاسيون، شوف تبارك الله شحال ديال لي بروجي les développement d'une application web collaborative d'apprentissage. غير هو هنا تناخذ عليك هنا ما درتيش بالضبط شنو هما لي لونغاج او شنو هما لي فريم ورك لي utiliser durant هذا ديفلوبمون ديال هاد l'application web. خليتيها vague. développement web avec quelle technologie est très très important. développement d'un site web avec quel CMS ou web natif ولا بالضبط باش ديفلوبيتي. développement d'un site web cosmétique, gestion de commande. هنا خاصك spécifier ضروري les outils, les frameworks, les langages utilisés durant هذا développement. certification, certificat de formation complète professionnelle Node.js main stack تبارك الله عليك. هذه الفورماسيون اللي جيتي درتي عندي. certification Angular 7 برافو هي اللي درتي حتى هي عندي. درتي d'autres certificats, attestation de stage مزيان. alors بالنسبه هنايا l'apprentissage en cours donc machine learning algorithmique ou tu spécifies les algorithmes, voilà très bien. business intelligence via quelle technologie ou via quel outil. intelligence artificielle distribuée, très bien, bravo عليك و bonne continuation, bon courage. خذ en considération les remarques اللي قلت لك ايوب وان شاء الله يكون خير. alors نشوفوا الصديق ديالو الرحومي مهدي. بيان اورغانيزي هذا كاع عجبني هذا لو سي في بيان اورغانيزي وحتى هو مشى بديك لا فيلوزوفي ديال واحد لو سي في كنا شفناه. ليماج بروفيسيونيل مقاده بيان كلير. étudiant master تا هو عارف بالضبط شنو باغي. السميه ديالو باينه مزيان. هنا داير واحد لانتروداكسيون عليه، داير لي كوردوني ديالو بهاد الطريقه هادي. داكشي عندك امبيكابل. عجبتني هاد الطريقه د الكتابه ديال لو سي في. لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل بون حتى من الاحسن بويسكو باقي يلاه بادي دير لي فورماسيون من الاولين عاد لا بارتي اكسبيريونس. لانه ملي تتقول لي étudiant ماستر اول حاجه بغيت نعرف ماستر فاش، شنو هو لو بروفيل ديالك، شنو بالضبط شنو لو باركور اللي تتقرا، شنو هما اللي بالضبط واش نتايا انجينيور واش ماستر واش ليسونس اكسيتيرا. دونك انت دابا عرفت تكون ماستر ولي الماستر ديالاش بالضبط. داكشي علاش خاصك دير لا بارتي فورماسيون. لا بارتي فورماسيون لا زون فورماسيون هي الاولى. alors انت سيدي تبارك الله عليك ماستر سبيسياليزي ليسونس بروفيسيونيل في الموبيل، ديبلوم يونيفرسيتير تكنولوجي. شوف لو سي في ديالك بيان كلير، داكشي عندك امبيكابل. و باك شوف هنا شنو دار. هذه عجبتني فرونت اند وقال لك بالضبط ها هما لي فرونت اند يوتيليزي. بون انا ما معكش في HTML، بون حاول تحيدها من هنا لانه فرونت HTML بيان سور فرونت اند، ولكن ميم سي با لا بين انك تدخلو من لي فريم ورك او لي لونغاج. الباك اند اندرويد ويز جافا انتربرايز اديشن جي بي اي هايبرنيت نود جي اس اكسبريس جي اس اللي هي سي ان فريم ورك بازي سور نود ويب سيرفيس ريستفول بي اش بي. مزيان برافو عليك. لو سي في ديالك حتى هو من لي ميور دي سي في اللي شفت هنا. وهنا تعطي
des introductions à chaque expérience, mais les expériences اللي درتي هنا عطيتي واحد l'introduction ou la résumé على le projet de réalisation que vous avez déjà réalisé. Surtout لاحظت بانه هنايا انت orienté Java ou développer des applications Java Enterprise Edition, des applications Android via une plateforme hybride بحال Ionic, etc. Bravo عليك, bonne continuation, bon courage au CV. واعر برافو عليك. جو بونس ما نكثرش عليكم بركه. نتمنى تكونوا خديتوا كونسيديراسيون كاع هاد لي رومارك اللي عطيتكم وهاد لي ريكومونداسيون. ولا عجباتكم بيان سور بحال هاد لا فيديو دعموني بلايك، ولا شفت لي لايك بزاف الا وصلتوها مثلا واحد 300 حتى 500 لايك soyez sûr et certain que غادي تصيفطوا ليا دوطخ سي في ونعطيكم عليهم دي رومارك دي ريكومونداسيون اللي غادي يشجعوكم وتصاوبوا دي سي في اللي غيكونوا اتيرون وغيخليو لو ريكروتور انه يسهل عليه انه يعيط عليك وما يعيطش على الاخر. اوكي، نتمنى تكونوا خديتوا ان كونسيديراسيون هاد لي رومارك. بارطاجيو هاد لا فيديو مع صحابكم اللي غيستافدوا، اللي بغيتو نتوما يستافدوا من هاد النوعيه ديال لي فيديو ولا لي لايف اللي تندير معكم. لما كنتيش يلا ولا كنتي اول مره تشوف هاد لي فيديو ديالنا تابونا في لاشين باش يوصلك لا نوتيفيكاسيون، يوصلك ان شاء الله الجديد. كان معكم محمد ابراهيم والسلام عليكم. معكم